الرحمن الرحيم. إذا وصلنا الآن لتمرين 10 من سلسلة تمارين التحولات ولا حالة توازن مجموعة كيميائية. مدرسة التمرين كتقول: نتوفر على 3 محاليل مائية لحمض الإيثانويك تراكيزها المولية هي على التوالي C1 C2 و C3. إذا عندنا 3 محاليل، عندنا محلول 1، محلول 2، وعندنا محلول 3، كلهم ديال الحمض الإيثانويك. التركيز الأول عندو C1 كيساوي 15 ناقص 2 مول لتر موان زان. المحلول الثاني عندو C2 كتساوي 15 ناقص 3 مول لتر موان زان. الثالث عندو C3 كتساوي 15 ناقص 3 مول لتر موان زان. حجم كل محلول هو في كيساوي في كيساوي 100 مليلتر. هذا الحجم ديال كل محلول. نقيسو موصلة المحاليل الثلاث. إذا المحلول الأول الموصلة ديالو سيغما واحد هي 3.5 10 ناقص 2 سيمنس متر موان زان. المحلول الثاني عندو الموصلة ديالو سيغما جوج هي 1.1 10 ناقص 2 سيمنس متر موان زان. المحلول الثالث عندو الموصلة ديالو هي سيغما 3 تساوي 3.4 10 ناقص 3 ونص وحدة سيمنس على المتر. نعطي إذا اللوندا ديال الأيونات، إذا اللوندا ديال CH3 COO موان كتساوي 4.09 10 ناقص 3 سيمنس متر موان زان مول موان زان. ولوندا H3O بلس كتساوي لنا 34.9 10 ناقص 3 سيمنس متر موان زان مول موان زان. هادي هو. أولا أنا عندي 3 المحاليل نفس التفاعل ولكن 3 المحاليل، يعني الشروط البدئية ديال التفاعل اللي كتغير، هما معادلة التفاعل تبقى كما هي. إذا أكتب معادلة تفاعل الحمض الإيثانويك مع الماء. أولا معادلة تفاعل حمض الإيثانويك مع الماء. فكنا غناخدو السائل الحمض هي CH3 COOH نضيفولو H2O. إذا الحمض قلنا كيفقد H بلس وكيتحول عند CH3 COOH، هذا هو الحمض الإيثانويك، كيتحول عند CH3 COO موان زائد H3O بلس. السؤال الثاني غنبدا جدول التقدم المشترك بالنسبة للمحاليل الثلاث. إذا ثانيا جدول التقدم. عطنا الآن هادو هما الأسئلة اللي فيه غادي نبداو نربحو الوقت إن شاء الله في الامتحان الوطني وفي الفروض. إذا الجدول ديال معادلة التفاعل، إنشاء جدول وصفي، هادو الآن هما فين غادي نربحو النقاط ونربحو حتى الوقت. هنا معادلة التفاعل، هنا حالة تحول تقدم كميات المادة بالمول. إذا هنا غتحاولو تصوبوها في أسرع ما يمكن الجدول. إذا حالة بدئية، حالة التحول، حالة نهائية، تقدم صفر إكس فينال. إذا هنا غنربحو بعض الثواني كما قلت، ماشي الجدول الصفر تبقى تسطر بشوية عليك وهاديك في الآخر تبقى واحد الميكانيك، لا، كاين محطات اللي غنربحو فيها الوقت. بحال مثلا دخلتي لوتوروت ولقيتي السرعة مسموح تمشي حتى 120، هبرك على الاكسيلاتور. علاش؟ باش تربح واحد الوقت، باش ملي توصل عند البلاصة اللي فيها الفيراجات وهاديك يكفيك الوقت تخرج منها قبل ما يطيح ليك الظلام. معادلة التفاعل شنو هي؟ هي CH3 COOH زائد H2O CH3 COO موان زائد H3O بلس. عطيت كنقسم مع الزائد، كنقسم مع السهم كما قلت جوج مرات، نقسم هنا. إذا هنا وافر، هنا عندي صفر صفر إكس فينال علاش؟ لأن المعاملات هنا واحد. هذه نسميها NE، هنا NE ناقص إكس لأن المعامل واحد، NE ناقص إكس فينال. نشأنا جدول وصفي الآن التفاعل. 3 احسب التركيزين ديال CH3 COO موان و H3O بلس للأنواع الأيونية الموجودة في كل محلول. هنا باش نحسب تركيز H3O بلس ولا تركيز الأيون الآخر كنفكر شنو عاطيني، واش عندي إكس فينال، واش عندي الPH، واش عندي الموصلية. إذا كنشوفو بالنسبة للتفاعل هاد التحول هذا ديال هاد اللي كيحدث في كل محلول مدروس بالموصلية، وكاين علاقة ما بين الموصلية وتراكيز الأيونات اللي كاين في المحلول. إذا الآن
نعتمدوا على الموصليه. وقبل قلنا ما نهضروا على العلاقه الموصليه خصني بعدا نجرد الايونات اللي كاينين في المحلول. هذا نديرو المحلول يحتوي على الايونات H3O+ و CH3COO-. ومنه إذا الآن الموصلية المحلول سيغما نوصل الآن للحالة العامة تنفرض التطبيقات وعاد كل وحدة ناخدو القيم ديالها. إذا سيغما غتساوي لوندا H3O+ تركيز هاد الأيونات زائد لوندا الأيون الثاني هذا التركيز ديالو. صافي. كنمشيو للجدول الوصفي كنشوفو واش كاين شي علاقه بين كميات الماده لهادو بجوج. كنشوف بان كميات الماده ديالهم كي دايره متساويه، لان H3O+ و CH3COO- كيتواجدوا بنفس كميات الماده في نفس الحجم، كيكون التركيز ديالهم غيكونوا متساويين. ومن خلال الجدول الوصفي لدينا تركيز H3O+ كيساوي التركيز ديال CH3COO- اش كيساوي لنا؟ كيساوي اكس فينال على في. غنطلب منا الان نحددو التراكيز. اذا غير غناخدو واحد من هادو ونعوضوه في العلاقه الاخرى، لان يا اما التركيز H3O+ تعوضو بهادي اولا التركيز هادي تعوضو بهادي بحال بحال. اذا سيغما تساوي لوندا H3O+ التركيز H3O+ زائد لوندا ديال CH3COO- التركيز هذا نعوضوه ب H3O+ لأنهم متساويين. H3O+، تركيز H3O+. بطبيعة الحال كنهضر على التراكيز في حالة التوازن، الحالة النهائية ديال التحول المحدود. إذا كتساوي لوندا H3O+ زائد لوندا CH3COO- عامل ديال التركيز H3O+. إذا التركيز H3O+، هادي نجيبو هادشي ونقسمو عليه، نقسمو على هذا، كيساوي لنا سيغما على هادشي لوندا H3O+ زائد لوندا ديال CH3COO-. هذا التطبيق العددي. هنا بالنسبة لعندي لوندا H3O+ وهادو ما كيتعلقوش بالمحلول. إذا غادي نعوضهم حتى هما هنايا نعوضهم هنا وعاد نمشي. إذا غتساوي لنا سيغما على لوندا H3O+ هي هذيك المعطيات 34.9 10 ناقص 3 زائد 4.09 10 ناقص 3. غتجينا هي سيغما على 38.99 10 ناقص 3. هذه العلاقة العامة. الآن بغا نحسبو بالنسبة للمحلول الأول، بالنسبة للمحلول الثاني، بالنسبة للمحلول الثالث. بالنسبة للمحلول واحد، إذا التركيز H3O+ واحد اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا بحال وبحال هذا. نعوضو غيساوي لنا سيغما واحد على 38.99 10 ناقص 3. كنشوف لينا هنا شعلات بوله حمراء شنو هي؟ هنا قالت لنا راك تحسب التركيز بطريقه الموصليه. اذا اول نتيجه ما تلقاها بالمول على المتر مكعب. انتبهوا للامور هذه، دائما يكون عندك واحد داك الطابلو ديال بواد الخطر خصهم يكونوا شي خدامين. اذا وصلت لهنا كتحسب التركيز بطريقه الموصليه، انتبه التركيز غيكون بالمول على المتر مكعب. الله تلقاه سيغما واحد شحال هي 3.5 10 ناقص 2 على 38.99 10 ناقص 3. غتساوي لنا واش ندير التطبيق العددي هنايا؟ هي 9.0 9.10 ناقص 1 9.10 ناقص 1 مول على المتر مكعب. إذا غنضربوها في 10 ناقص 3 تولي 9.10 ناقص 4 مول متر موان 1. إذا تركيز H3O+ في المحلول الأول عند التوازن اش كيساوي لنا؟ قلنا كيساوي لنا التركيز ديال الآخر CH3COO- المحلول الأول عند التوازن
شحال كيساوي؟ كيساوي 9 10 أس ناقص 4 مول لتر موان زد. إذا الآن حددناه بالنسبة للمحلول الأول. الآن غنشوفو بالنسبة للمحلول الثاني. بالنسبة للمحلول الثاني بنفس الطريقة، تركيز H3 أو بلس بفضل العلاقة كما هادي، التركيز ديال H3 أو بلس جوج المحلول الثاني عند التوازن كيساوي لنا سيغما جوج على 38.99 10 أس ناقص 3. إذا هنا سيغما جوج ها هي 1.1 10 أس ناقص جوج على 39.99 10 أس ناقص 3 38 هي هادي. إذا غتلقاو وقت المرة الأولى نضربوها على المتر مكعب غتخرج النتيجة 2.8 10 أس ناقص 1 مول متر موان 3. إذا كتساوي لنا 2.8 10 أس ناقص 4 غنضربوها في 10 أس ناقص 3 تولي 10 أس ناقص 4 مول على اللتر. هذا هو التركيز H3 أو بلس المحلول الثاني عند التوازن. ومنه نفس التركيز ديال CH3 COO موان المحلول الثاني عند التوازن غيكون عنده نفس هاد القيمة هادي 2.8 10 أس ناقص 4 مول لتر موان زد. نمشيو الآن على المحلول الثالث. بالنسبة للمحلول ثلاثة بنفس الطريقة غنلقاو بين التركيز H3 أو بلس المحلول الثالث عند التوازن اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا سيغما 3 على 38.99. سيغما 3 شنو هي؟ عندي غير هي 3.4 10 أس ناقص 3 على 38.99. هنا كتساوي لنا إذا غتلقى 8.7 10 أس ناقص جوج 8.7 10 أس ناقص جوج مول متر موان 3. إذا غتولي هي 8.7 10 أس ناقص 5 مول لتر موان زد. إذا نضربوها في 10 أس ناقص 3. إذا هكا كنلقاو التركيز H3 أو بلس عند التوازن كيساوي لنا التركيز ديال المحلول 3 هذا تركيز H3 COO موان المحلول الثالث عند التوازن هو 8.7 10 أس ناقص 5 مول لتر موان زد. إذا هكا حسبنا التراكيز الأيونات في المحاليل 3. نشوف واش مطلوب منا من بعد. حدد التقدم النهائي بالنسبة لكل تفاعل. إذا شفنا التقدم النهائي هو إكس فينال، كاين علاقة بين إكس فينال والتركيز H3 أو بلس ولا التركيز هذا. إذا نعتمدو على هاد العلاقة هادي. ندوزو نشوفو واش غنحتاجوه من بعد منحتاجوهش. حدد التقدم النهائي لكل تفاعل. يستنتج تركيز C3COOH الحمض الأطامي في كل محلول إذا نحتاجوه. وحصول درجة التوازن المقارنة بكل محلول هذا ترتبط. إذا نخدم هنايا. غادي نخليو هاد القيم ديال المحل ديال التراكيز باش نحتاجوها. هما عندي الفوق حتى انا نمسح ماشي مشكل. هاديك شنو عندنا؟ تحديد اكس فينال. السؤال 4 حساب اكس فينال لكل تفاعل. إذا نحسبو الحالة العامة. إذا لدينا تركيز H3 بلس اش كيساوي اكس فينال على في، يعني اكس فينال كيساوي تركيز H3 بلس في، وفي شحال هو الحجم المحلول هو 100 مليلتر. كيساوي لنا تركيز H3 بلس في 100 10 أس ناقص 3، يعني كيجينا 0.1 تركيز H3 بلس. هذا هو اكس فينال. اكس فينال هو التركيز 10 أس ناقص 1 تركيز H3 بلس. الآن غناخدو بالنسبة لكل محلول. إذا نبداو اكس فينال 1. اكس فينال المحلول الأول شنو غتكون؟ هو 10 أس ناقص 1 تركيز H3 بلس 1 عند التوازن. إذا شنو هي؟
التركيز 3 بلس الاول هو 9 10 أس ناقص 4 مع 10 أس ناقص 1 هي 10 أس ناقص 5 غتجينا 9 10 أس ناقص 5 مول. إذا الإكس فينال في المحلول الثاني شنو غتجينا 10 أس ناقص 1 في التركيز 3 بلس في المحلول الثاني. المحلول الثاني هو التركيز 3 بلس هو 2.8 10 أس ناقص 4 غتجينا هي 2.8 10 أس ناقص 5 مول. بالنسبة للمحلول الثالث إكس فينال 3 اش كتساوي لنا 10 أس ناقص 1 ها هي نضربوها في التركيز 3 بلس المحلول الثالث هي هذه إذا 8.7 10 أس ناقص 5 صافي كتجينا هي 8.7 10 أس ناقص 6 مول. هادو هما القيم ديال إكس فينال بالنسبة لكل تفاعل في الحالة النهائية. 5 قال كيستنتج التركيز ديال CH3COH لحمل إيثانول في كل محلول. نبداو دائما نلقاو الحالة العامة وعاد ناخدو كل حالة خاصة ونعوضو القيم ديالها في حتى الآخر. إذا نحسبو هذا التعبير ديال نحدد تعبير التركيز ديال CH3COOH عند التوازن. إذا من خلال الجدول شنو عندنا؟ التركيز ديال CH3COOH عند التوازن شنو هو؟ هو NE ناقص إكس فينال على في. إذا هو كمية المادة النهائية هي هذه مقسومة على في. كمية المادة البدئية هي سي في في، عطينا التركيز المحلول والحجم ديالو هي سي في في ناقص إكس فينال على في. إذا كتجينا هي سي ناقص إكس فينال على في، واش بما أن إكس فينال على في راه هي تركيز H3 أو بلس. إذا كتجينا هي سي ناقص تركيز H3 أو بلس. إذا هذا هو التركيز ديال CH3COOH عند التوازن. إذا الآن مادام لقينا التعبير العام غادي نمشيو نحسبوه بالنسبة لكل حالة. إذا ما فين غنمسح هنايا مادام مغنحتاجش جدول وصفي غنمسح هنا. وغنبداو. إذا بالنسبة للمحلول واحد، إذا التركيز ديال CH3COOH واحد عند التوازن يعني في المحلول واحد عند التوازن اش كيساوي لنا؟ غيساوي لنا سي واحد ناقص تركيز H3 بلس في هذا المحلول هذا عند التوازن. إذا سي واحد هي عندنا هنا 5 10 ناقص 2 ناقص تركيز H3 بلس ها هي هذه. إذا تركيز H3 بلس المحلول الأول هي هذه 9 10 ناقص 4 9 10 ناقص 4. غنلقاو بالقيمة هي 4.9 10 ناقص 2 4.9 10 ناقص 2 مول 3 موان 1. هذا التركيز ديال CH3COOH في المحلول الأول عند التوازن. بالنسبة للمحلول الثاني بنفس الطريقة التركيز ديال CH3COOH المحلول الثاني عند التوازن شنو هو سي جوج ناقص تركيز H3 أو بلس في المحلول الثاني عند التوازن. هذا سي جوج شنو هي 15 ناقص 3 ناقص تركيز H3 أو بلس في هذه الحالة هذه المحلول الثاني هي 2.8 10 ناقص 4 هي هذه. بطبيعة الحال غتلقاو القيمة CH3COOH المحلول الثاني عند التوازن التركيز ديالو كيساوي لنا 4.7 10 ناقص 3 4.7 10 ناقص 3 مول 3 موان 1. بالنسبة لعند المحلول الثالث غنعاودو نفس الدراسة نمسحوها فوق. بالنسبة للمحلول الثالث من خلال العلاقة نفسها التركيز ديال CH3 بالنسبة للمحلول 3 شنو عندنا؟ التركيز ديال CH3COOH
المحلول الثالث عند التوازن كيساوي لنا سي 3 ناقص التركيز اش 3 او بلس المحلول 3 عند التوازن. إذا سي 3 هي 5 10 ناقص 3 ناقص التركيز اش 3 او بلس المحلول الثالث هو 8.7 10 أس ناقص 5. إذا القيمة غتلقاوها هي 4.1 10 أس ناقص 4 4.1 10 أس ناقص 4 مول متر موان زد. هذا هو التركيز ديال الحمض الإيثانويك اللي كيتواجد في المحلول الثالث عند التوازن. الآن السؤال 6 قالك احسب ثابتة التوازن المقرونة لكل محلول. نحسب ثابتة التوازن 6 حساب ك لكل محلول. بنفس الطريقة نلقاو التعبير العام وعاد نمشيو ديك الساعة نعوضو القيم ديال كل محلول بوحدو. لدينا المعادلة التفاعل شنو هي سي اش 3 سي او او اش زائد اش دوزو كتعطينا سي اش 3 سي او او موان زائد اش 3 او بلس. إذا ك شنو غتكون؟ الماء مدير ما نديوهاش فيه. دابا غنبقاو غير هادو ثلاثة. إذا التركيز ديال سي اش 3 سي او او موان التركيز اش 3 او بلس على التركيز ديال سي اش 3 سي او او اش وقيم التراكيز كلها عندها توازن. وقدرنا هاد جوج الانواع التراكيز ديالهم متساويين في المحلول. اذا غادي نقدروا نديرو التركيز اش 3 او بلس اس 2 عند التوازن مقسوم على هذا سي اش 3 سي او او اش عند التوازن. إذا عندنا في كل محلول عندنا القيم ديالو. نمشيو الان نحسبو بالنسبة للمحلول الاول بالنسبة للمحلول الثاني بالنسبة للمحلول الثالث. إذا ك واحد نبداو بالمحلول الأول. إذا ك واحد اش غتساوي لنا؟ التركيز اش 3 بلس المحلول الأول هو 9 10 أس ناقص 4. إذا 9 10 أس ناقص 4 مربع مقسومة على التركيز ديال سي اش 3 سي او اش المحلول الأول. المحلول الأول هي هادي. إذا هي 4.9 10 أس ناقص 2. نشوفو شحال كتساوي. ك واحد نشوفو القيمة ديالها شحال هي 1.7 10 أس ناقص 5. منساوش المربع 1.7 10 أس ناقص 5. بالنسبة للمحلول الثاني الآن بالنسبة للمحلول الثاني شنو عندنا؟ عندنا ك جوج اش غتساوي لنا؟ التركيز 3 بلس المحلول الثاني هو هذا 2.8 10 أس ناقص 4 أس 2 مقسومة على التركيز هذا النوع هذا في المحلول الثاني سي اش 3 سي او اش في المحلول الثاني 4.7 10 أس ناقص 3. غنلقاو بأن ك جوج كتساوي لنا القيمة 1.7 10 أس ناقص 5. بالنسبة للمحلول الثالث ك 3 اش كتساوي لنا؟ نفس الطريقة. إذا التركيز اش 3 بلس التركيز ديال اش 3 بلس في المحلول الثالث هي هادي 8.7 10 أس ناقص 5 أس 2 مقسومة على التركيز ديال سي 3 سي او اش في المحلول الثالث هو هذا 4.1 10 أس ناقص 4. غنلقاو بأن ك 3 كتساوي لنا ك 3 كيساوي 1.7 10 أس ناقص 5 وكنا ك بدون وحدة. باش نطلبو لنا قالك هل ترتبط ثالثة التوازن بالشروط البدئية؟ غنشوفو. إذا ك واحد هي 1.7 10 أس ناقص 5 ك جوج هي 1.7 10 أس ناقص 5 ك 3 هي 1.7 10 أس ناقص 5. إذا حصلنا على نفس ثابتة التوازن بالنسبة للتفاعل الثلاثة واخا كانت الشروط البدئية مختلفة. إذا واش ثابتة التوازن كتعلق بالشروط البدئية ولا مكتعلقش؟ حسن جدا. إذا ما كتعلق بالشروط البدئية لأن حصلنا على نفس القيمة. إذا من خلال النتائج يتبين أن ك واحد تساوي ك جوج تساوي ك 3 رغم اختلاف الشروط البدئية للتفاعل. نستنتج إذن
أن ثابتة التوازن ك لا تتعلق بالحالة البدئية للمجموعة. هكا التمرين ديالنا كينتهي، نتلاقاو درس مقبل إن شاء الله.